اي عم صل على محمد. بويا اهل الجوز واللوز، بويا ذن حمامات 40 فعل عمي 29 بسطح و11 فحل بسطح، ذن 40 فحل عمي جوز ولوز، ذن يطيرن سوا عمي، يفتكن سوا، حايط على حايط عمي، ذن جوز ولوز وفستق بويا عمي، ذن حمامات. يقول لي رحمة الله على امك وابوك، شوفه بعينك واشتري عمي جوز ولوز، وياهن هذا الاشحل باسود عمي، وياهن هذا الالاج. اصور لك واحد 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 بويا جوز ولوز. بويا اهل الديوجه عمي وين راحوا؟ هاي اهل الفستق، اهل الالو بالو بويا، والله الو بالو بويا. يم سلام ابو الجفيل، ما تاخذ الحمام الا تفكه تك تك عمي، بينات تعلم نبي طالب تك تك، وانا مشهود لعمي. اسال علي الحلة شبر شبر بويا، اهل الجوز واللوز عمو خدمة الشراياني، ذن 40 فحل تك تك يفتكن، ما بيه لا واحد عيب ولا، والعمر سنتين، واحد على واحد، وانا بخدمتكم.